واحد السلام عليكم، وكي دايرين يا وين؟ واش لاباس عليكم؟ هانيين هانيين فرحانين بخير هما هادوك. ايوا الحمد لله. انا ولدي مفاتني على التليفون، انا ولدي مفاتني على التليفون، قال لك لا مولاتي كعتي الوقت التليفون مخليني، هو كيضرب فيها دابا، راه كيضرب فيها اعطيها العصا. لا ولا ولا كيسلم عليكم صفوان، قال لكم كي دايرين المتبعين ديالو؟ بخير؟ صافي صافي. ايوا الحمد لله، نتمناكم تكونوا بخير وعلى خير. ايوا قولوا لي مبروك ولدي كمل عام، الحمد لله، العقوبة 100 عام ان شاء الله، ان شاء الله يا ربي. وكنفكر قلت ندير ليه شي عيد ميلاد، واخا هو ما عرف والو، ما عرف لا عيد ميلاد لا حتى حاجة. كنفكر نقول ما نخليهش بلاش، نقول ندير ليه شي حليوه، ندير شي حاجة نفرح ولدي، نقول ندير عيد الميلاد. واش البنات هاد عيد الميلاد واش حلال ولا حرام؟ اللي عارف شي حاجة يقول لي، الله يرحم لكم والدين. ما بغيتش ندير شي حاجة حرام، بغيت نفرح ولدي، نقول ليه happy birthday to you. ياك صفوان؟ بغيت عيد الميلاد ولا ما بغيتوش؟ ها هضر، راه كيعرف والله، راه كيعرف، واخا صغيور راه كيبغوا يفرحوا يبغوا. بغيت نفرحو حتى انا، ندير عيد الميلاد ان شاء الله يا ربي، واخا على قد الحال. المهم نديرو ليه، ندير ليه تصويرات يفكرهم كل عام يا ربي، الله يطولنا في العمر ان شاء الله، نشوفوه كيما بغينا، والله يخليكم وليداتكم حتى نتوما. المهم البنات، قلت نهضر لكم في هذا الموضوع وتقولوا لي شنو كاين، حيت فكرت قلت غادي نديروا ليه كمل ليا ولدي عام. والمهم نشارك معكم منها، نشارك معكم الروتين ديال اليوم اللي دوزت اليوم، ديال النهار. البنات اليوم نهار طويل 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 طويل. واش نتوما جاكم هكاك ولا غير بوحدي؟ ايوا البنات انا دايرة اللي في جهدي الحمد لله، عطيها الحال الاب وعطيها الحال الام وكل شيء. ولدي انا ما نسخى به، عزيز عليا، مقطر معوناتي. الامومة شحال زوينة البنات، اللي ما عندها وليدات الله يرزقها يا ربي ذرية صالحه يا ربي، واللي عندها الله يخليهم لها. لا الحمد لله دار لي في جهدي، عطية ولدي الحنان ديال با ديال مو، خاص حتى حاجة الحمد لله. مني كيبقى فيا بعض المرات اقسم بالله كيبقى فيا، حيت كيكون خارج نخرجوا شي بلاصة مسكين، واش يقدر يكون عارف يشوف شي راجل ولا شي حاجة، كون راكبه في الطوبيس ويجري داك الراجل اللي كان حدايا، كيبقى يجر فيه يجر فيه ويهضر معاه هو مسكين، واخا الراجل ما مسوقو هو يبغي يهضر معاه. وانت عرفت واحد كنت في الطريق عندك السيدة، تخيلوا معايا جاية في التاكسي، قلت كاين عندك poussette ولا كيقول هذيك فاش كنحطوا ديك الكروسه فاش نحط ولدي. انا قلت لك مول التاكسي ربي يشدوا ليا هزوا ليا، ما عرفت كيف ندير تنساوي ال poussette باش نتنيه، ما عرف لا مول التاكسي، وعطيتو عطيتو ولدي يشدو، وانا تنيت ديك ال poussette بحال هكا. قلت ليه لا صافي باش راه ولدي مازال بين بلاص من الراجل، شديتو على الراجل ولدي غوت غوت ماني شديتو، قال لك ماني شديتو من عند الراجل. كي دايرين واخباركم؟ هانيين هانيين نتوما هما هادوك. عرفتوا واحد البرد البارح، واحد العجاج جا، واحد الشوطه، واحد بلا ما نقول لكم. الحمد لله الله يرحمنا عاد الشتا والله. جيت للدار عرفتوا الدار كي ولات اصلا، شفتوا معايا داك ال filet اللي كنا مغطين به الدار هنا، البرد تقطع، مشات البرد، وعاودت الزبا وطواه ودخلت الدار. واليوم صبحت انا باش نشوف الدار كي ولات مع العجاج والتربان وهذا، عرفتو كي ولات بالتراب. انا كنشوف فيها دروك بنشطبها نقيها باش ما يدخلناش في البيوت. نشاركو معاكم شوفوا اشنو كي ولات، وفين ما كانت شي شطبه، وفين ما كانت شي شطبه، وفين ما كانت شي حاجة دخلت عندنا هنايا للدار. عرفتوا هاد التراب من جا؟ تراب من الحيط، داك السلك ها هو كما كتشوفوا، السلك ديال ال filet باش كنا شادينو هرس الحيط وطاح التربان. وشوفوا الدار كي ولات بالشوك، شوفوا الشوك ها هو الشوك وال filet والرمله. دوكا بحال هاد الشيء هو اللي كان كاين غاسلينه في الاول. شفتوا ال filet راه هو المينا هي درنا عليه بوطه باش ما يهرب تاني. المهم هادشي هو كان كاين غاسلين في الاول. تخيلوا معايا تعودوا نتوما ساكنين في الدار ودخل لكم العجاج بحال هكا نهار على نهار، كتعججوا ما يبقى عندكم خاطر كاع. انا نوريكم فوق من الكوزينة، البيت باب فوق الباب تاع الكوزينة، شفتوا كي ولا بلاتي، شوفوا كي ولا بالعجاج فوق الباب تاع الكوزينة بيتها، شفتوا كي ولات ما كاينش كيبان لكم ما عامرة. شوفوا بعدا نزيد نوريكم البيت، شوفوا البيت كي ولا، شوفوا البيت كي ولا، شوفوا البيوت كي ولاو بالتراب. شفتوا؟ وعامرين مازال من الداخل عامرين. دوك الشيء بنشط بدروك نيت نحيد الروين، شفتوهم؟ ايوا الله يرحمنا بشتا يا ربي، باش فيما كانت شي عجاج ولا شي تراب، فيما كانت شي حاجة ترقد نعس، حيت هاد التربان وهاد الشيء كيناقصو. كلا كندخلو ليك للدار وتمشي الطبيب تنقي يشوفوا البيت الاخر هذا مسدود كاع سدينو ها هو. انا راه عاد فقت من النعاس وجيت هنا direct. شوفوا شوف شوفوا شوفوا العجاج دابا لهم، شوفوا ها بان ليكم شفتوا؟ اي والله حامل وصافي. غنجي نشطب هادشي كامل دروك. المهم نكمل لكم الموضوع، حيت الحال نتاع الاب حتى هو مهم، واخا يكون قاعد المراية والراجل مطلقين ومفارقين، خاصو يجي يشوف ولادو ويهتم بيهم باش حتى هما يولفوه ويعرفوه باهم، فهمتوا؟ ماشي اللي طلق مرا يطلقها بولادها وصافي هرب وخليها ينساها هي ولادها صافي. كيقول بحال كيدير كيقول يديك هو اصلا ديك كيقولوا سله بالعنج، كيفاش كيقولوا ليها بحال دروكا هو مثلا غير مستعدر، فهمتوا؟ غير مستعدر، غير طلق صافي، نساش عنده الولاد، ما يبقى يصرف عليهم، ما بقى يجي يشوفهم، ما بقى يسول فيهم، بحال هكا مشينو، بحال هكا مشينو. الراجل يطلقها مرا يطلقها هي، ماشي صافي فرط حتى في ولادو. مني ولادو راه غادي يكبروا وما بقاوش حتى هما يتعقلوا عليه، ما غاديش يعرفوه، غادي يكونوا منافرين منه، ما مقربينش منه، ما عارفينه. الام كتكون قريبه من ولادها، كيكونوا امهم هي كل شيء في حياتهم، حيت الام سبحان الله العظيم كتضحي على ولادها، ما تقدرش تفرط فيهم، ما تقدرش تتزوج على قبل ولادها، الا ما باليها ولادها ما غاديش تتزوج، ما يقدرش. بزاف ديال التضحي كديرهم الام على قبل ولادها، كتسمح بزاف ديال الحوايج على قبل ولادها. اما كاين بعد ما كنقول ما نعممش، كاين بعض الرجال اللي سمحنا منهم وصافي، ما عندهم حنان، ما عندهم كبده، ما عندهم غرام ديال المسؤولية، واش عندهم اولاد، واش واكلين، واش شاربين، ياك ما مرض، ياك ما خصو شي حاجة. ايوا العجب هادشي فاش كنشوف انا بالعجب. ايوا الانسان ما كيشوف بينه وبين الله، الله يغفر لكل واحد وصافي. هما ديما الانسان خصو يتهلا في ولادو كما كان الحال وما يفرطش فيهم. والدجاجه هذه يا عباد الله، الدجاجة حيوان ما تفرطش في ولادها، ما تفرطش فيهم، تبقى معاهم تيموتوا، تبقى مع ولادها، حضناهم في البرد، حضناهم في الشتاء، حضناهم بزاف ديال الحوايج، وتاكل العصا على ولدهم وشحال من حاجة. ايوا شتو، ايوا بنادم كيصافي كيفرط في ولادو، ما تشكى علينا مش هاد الدنيا هادي يا ربي السلامة. بزاف ديال الامهات مطلقين مساكن مكرفسين معذبين، الرجالة ما كاينش كاع فيه، ولكن الحمد لله كاين القانون فوق كل شيء. ولكن حنا العيالات ما كنبغوش نتعداو وما كنبغوش ندخلوا الرجالة للحبس، ولا ما نبغوش نتعداو، ولكن هما معديين. ايوا الله ياخذ فيهم الحق وصافي، هادشي بنقول الله ياخذ فيهم الحق. انايا واحد الحاجة ماشي ولدي متقل عليا ولا شي حاجة، الحمد لله ولدي بزقو ما خاصو خير، الحمد لله الله يخليه ليا يا رب ومفرحني. غير انا كيبقى فيا الحال كنقول مسكين خاصو الحنان ديال باه، خاصو يشوف باه، خاصو باه، فهمتوا؟ ما عرفتش انا كيفاش هادشي كيبقى فيا الحال، حيت كيعود كيجبد ليا الناس في الزنقة، ندوز دايزه يكون شي راجل غادي ما به ما عليه حتى يعود ولدي يغوت عليه بيه يشد فيه، ديزن عليه الرجالة. هادشي هو اللي كاين. كاين بعض العيالات مثلا كتولد مع راجلها مثلا شي ولد معوق ولا هذا، كيمشي هو الراجل كينفر منها، مثلا كيبغيها على حساب ملي ولدت ليه ولد معوق هذا صافي، مثلا اش كيبيها، مثلا اش كيبي داك الدري، مثلا هادو كاينين، هادو قصات واقعيين، هادو عرفتهم قصات واقعيين. هادو اللي شي واحد مثلا ناقص ولا شي حاجة صافي مثلا اش كيبيه، الام كتشدو كما كان النوع ديالو، كما زوين خايب قابله به امو، تقابلو امو، تكبرو امو، تربيه امو، كما كان الحال. انا ما كنعمم على حتى واحد، ولكن غير بعض الوحدين. وهذه قصة ديال بصح، هذه اللي اللي قلت لكم ديال الراجل اللي ليه المراة معوق. البنات الجو كان فيه البرد والسمرة، الجو والسمرة، البرد البرد البرد. انا نيفي دابا نقول لكم نيفي خفرتي البنات، خفرتي كلاصات ليا وجهي كامل كيتبس فيه خفرتي، هي كتيبس ليا في وجهي كان يبس. ولكن جيت لهنايا جاني الملل والله، بغا بوحدي ما كان مع من نجمع ما والو. قلت انا نخرج للجرده هنا نشوف غير فهاد الجرده حيت لها الماء تسقى نسقيها باش تا يرجع فيها الروح. تا شحفت كنسقوهاش بزاف حيت الماء قليل وصافي. دروكا خليت ليها تسقى شوية ترجع فيها الروح مسكينه. هادشي بيبس الا ما سقينا والشتا مطلعه، الشتا جاية ان شاء الله. بانت ليا الشتا مطلعه، كاين دوك الضباب، دوك الدب دوك كتباني دوك الضباب، كاينين الضباب كاين. صافي جيت ندور شوية في الجرده ونمشي عاوتاني نشوف ما ندير في الكوزينة. صافي هادشي هو نهاري، انا نهاري دوزتو معاكم هو هذا. نسد الماء تاع بركة عليها، راه سميتو راه تسقات بركة عليها. نطفي الماء.